تنضم إلينا شهيدة جديدة. في كل يوم لنا شهيد وفي كل يوم لنا شهيدة، وهذا النظام المتهرئ لا يعرف العد، إنه يقتل ويبطش، لكننا نقول له إننا صامدون في الساحات والميادين حتى تحقيق مطالبنا بسلميتنا. مهما قتلتم فينا ومهما سجنتم فينا فإننا صامدون وثابتون في الساحات حتى يتحقق النصر بإذن الله. مهما فعلتم ومهما قتلتم فاعلموا أن شعب البحرين صامد، لن يتزحزح، ولنا النصر إن شاء الله.